في هذا الفيديو غادي ندير معكم ان شاء الله الشباك ديال 5 ديال الاشرطة. كيف ما كتشوفوا غادي نقطعوا 5 ديال الاشرطة هكا، وغادي نقلبوا 2 على 2، وغتبقى لنا وحده غنجيبوها للصف الاولاني بحال هكا، وغادي نزيروا هاد الجوج ديال الجناب ونقلبوا الشباكيه ديالنا. كتجي على هاد الشكل هذا، ساهله. هذه بالنسبة للبنات اللي كتجيهم صعيبة اللي يطويوها على يديهم، هذه ساهله. ها نتوما نعاود معاكم، كنطويو 2 على 2، نجيبو الواحد اللي بقى للصف الاولاني وكنزديوهم ونقلبو. ساهله ان شاء الله، غادي تجي كل واحد اللي مبتدئ ولا مبتدئة. البنات اللي كيبغيو يصاوبوا الشباكيه، ها نتوما كنقلبوا 2، كنجيبوا الشريط اللي بقى لنا في الاول كنجيبوه للصف الاولاني ونقرصوه هاد 2 بحال هكا، نزدوهم مزيان، نقلبوا الشباكيه ديالنا. وها نتوما ان شاء الله مصاوبين الشباكيه ديالكم.